معقول؟ هلا كل هالشي صار من بعد ما أنا وصلتك؟ وأنا قلت بتكون مبسوط بقرارك لو هالشي على حسابي، بس بالنسبة إلي سعادتك هي الأهم. خلص أنا بالنسبة لإلي كل شي بيني وبين حلا انتهى، مش رح سامحها أبداً. أنا تحملت كتير كرمالها وقاومت أكتر حتى أكون معها، بس إنه شوفها هيك بين إيدين مستسلمة لا. صورتها ما عم بتروح من راسي. خلص هالمرة عن جد ما رح سامحها. روق روق رامي، روق، ما بتستاهل تعصب كرمال هالقد. فكر فيها هيك، منيح انك عرفت قبل ما تتجوزها. معك حق. هلا شو ناوي تعمل؟ هيدا اللي جاي يخبرك عنه. انت طلبت من مدام هنادي تحكي معي؟ مدام هنادي؟ مين يعني؟ مديرة المدرسة. ليه حكت معك؟ نعم. شو فيها يا بابا إذا حكت معك؟ هي بيروحوا لعندها الأولاد اللي بيعملوا مشاكل كبار، وأنا ما بقى بدي أحكي معها مرة تانية لو شو ما صار. نعيم، نعيم، شو جاني أنا؟ لك شو جاني أنا؟ مشي مشي. بكرهك يا رامي، بكرهك. تركني لي كمان، تركني لي كمان. مرحبا شفيق. اهلا حلا. رامي موجود؟ رامي سلم المعرض للست نينا واليوم مسافر. رامي مسافر؟ على فرنسا. بكي شي حلا؟ لا لا ما بدي شي، بس بتعرف اي ساعة مسافر؟ صوب 6، راح يضب اغراضه وقته مزروق. طيب في عزبك تكتب لي عنوان البيت لانه بعتقد نسيت كيف اوصل. لك يا أمي، ليش هالقد عم تكون قاسي علي؟ دخيلك بلا هالروحة. خيك صار واصل بعد كم يوم، يعني لازم هالعيلة على طول تضل ناقصة؟ انت ليه عم تعملي بحالك هيك؟ أنا قراري أخذته، ما راح أتراجع وما راح أضعف. بعدين ليه ما بتاخدي الموضوع بإيجابية مثل بيي؟ حبيبي أنت، أنت بتعرف زعلك شو بيعمل فيي، بس لو بعرف شو فيه قلي بركي بساعدك وبلاقي لك شي حل. صار لي سنين عم ننبش على حلول، خلص طفح الكيل. أنا بدي منك هلأ بس تدعي لي، ادعي لي حتى أتوفق. يا تقبرني أنت، إن شاء الله يا رب بتتوفق وين ما بتروح. أنا بس هيك بحبك تضلك قريب مني وحتى يضل بالي مطمن عليك. هيك بدي إياكي، دعواتك هن اللي رح يوفقوني. اعطيني هي بين إيديكي ميرنا. بعدنا مطولين تنوصل؟ يلا وصلنا. رامي، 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 بترجيك وقف السيارة. رامي، رامي، ما بدك طلع فيي؟ هالقد مش طايق وجودي؟ شو بدك حلا؟ بدي انه ما تفل، بدي انه ما تتركني. رامي انا بحبك، طلع فيي، انا بحبك، ما بدي تتركني، بترجاك ما تتركني. الصراحة مش قدران صدقك، انت اذيتيني كثير. بعدي عني حلا. هلقد صرت تكرهني؟ لا، أنا ما بحياتي كرهت حدا، بس مثل ما قلت لك أنت أذيتيني وجرحتيني، وأنا للصراحة ما قدران أتحمل أكتر. كل مرة بفوت بالحيط وبرجع بقوم وبمشي، بس هلأ خلص مش قدران. رامي أنا ما كنت عم تطق لمروان لأنه بحبه وبدي أرجع له. هو إجا لعنا على المعرض وطلب إنه سامحه وهو غمرني. رامي بترجاك صدقني، مروان ما بيعني لي شيء، ما بقى بدي إياه بحياتي، بترجاك صدقني أنا بحبك إلك رامي، ما تتركني وتفل، بترجاك أعطيني بعد هالفرصة بس. مشي. ندهت لدروبك يا غربي، لبستك يا عتمة وفلاي، لا في نور ولا ضوء، بلياليك زرعت اللون.